بس قولوا لا يخاف. خاف. الآن تمشي بإذن الله. الآن تمشي، بس لا تخاف، بس لا تخاف، بس لا تخاف. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. ماذا؟ بسم الله الرحمن. لا تخاف، لا تخاف ماما. يا الله. وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين. يا الله أنت الشافي. انهض ماما. يا الله. يا الله. يا الله انهض. يا الله ماذا؟ عفوا. نو. كمل ماما. كمل. اوكي ماما. اللهم صل. الله أكبر. اللهم صل على يلا ماذا؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. كمل ماذا؟ كمل. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء. ستوب ماذا ستوب. ماذا؟ دكتور محمود اللهم صل على محمد. لا يخاف ماذا؟ لا يخاف. اوكي الحمد لله. كم سنة مريضة؟ How many years he cannot go? 10 سنوات. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Translator MBC Iraq. بس ما ادري خلاص. طب